السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مساء الخير، يا هلا وسهلا. زي ما قلنا لكم وصفتنا اليوم فرنسية، لا وسهلة وبسيطة. تعالوا نشوف مكونات طبقنا. راح نسوي صدور دجاج لذيذة جدا بالطريقة الفرنسية. المكون الأساسي عندنا صدور دجاج فتحناها من النص، تسمى الفراشة أو بترفلاي. نفتح الشريحة عشان تصير أقل سمك وشكلها بالشكل هذا. وعندي شوية دقيق، ليمون، عندي عصير ثوم مطحون، وعندي هنا مرقة دجاج، وعندي هنا عصير عنب خالي من الكحول وخالي من السكر، وعندي شوية بسم الله زبدة، وعندي هنا بيض وجبنة برمزان وبقدونس وملح وفلفل أسود. هذه كل مكونات طبقنا. طيب، أول خطوة ناخذ الباترفلاي صدر الدجاج ونحطه في الدقيق، بعدين نحطه في الخليط هذا وعلى النار. شايفين؟ ما شاء الله تبارك الله. حطينا صدر الدجاج على الصاجة بعد التغميس بالخليط، ونتركها مدة 4 دقائق على كل وجه. لما نوصل هالمرحلة نطلعها على جنب ونسوي القطع تبعنا كلها. بعد كذا نجهز آخر مرحلة، مرحلة الصوص. طيب ما شاء الله تبارك الله، خلصنا صدور الدجاج. الآن نسوي الصوص. بسم الله. هذا عصير العنب، نبي ياخذ كل بسم الله النكهات اللي في الطاوة. وبرضو نضيف بسم الله مرقة الدجاج، نخليهم شوي ترتفع حرارتهم. وراح نضيف أيضا الزنجبيل وشوي من عصير الليمون. ما شاء الله تبارك الله. بعد ما غلى معنا نحط قطعة زبدة ونتركها لحد ما تذوب. بعدين نغمس، نرجع قطع الدجاج في هذا الخليط. راح يتكثف معنا أكثر من كذا وراح يكون على وجه صدور الدجاج. غلى معنا الخليط وذابت الزبدة. بسم الله نرجع صدور الدجاج نفس الخليط. لحد ما تاخذ نكهة، وبعد كذا نقدمهم بالعافية.